يخبل من هذا ابو الكاكاو، شوف ابو المربعات يخبل. هات حبيبك. شنو هو؟ شوف هذا، شوف الله يخبل هذا. أنا ما اريد كيكة مال عصاير. لا، شو تريد؟ اريد كيكة مال سراي. سراي ما عندهم كاكاو، بس العصائر عندهم عصائر طيبين. ما اريد. إيه. لا. تريد فلوس؟ هاك هاك، هذا ربع، اشتري انت، اشتري كاكاو. لا. اشتري كاكاو مال سراي غير من ذاك المحل، هاك. أنا أدلي. انا ادليك، بس هذا الربع مال العصائر. شنو هو؟ هو هذا الربع مال العصائر. ما اريد. وهذا الكاكاو مال العصائر، اكله بالعافيه، يلا حبيبي. ما اريد. ليش؟ هذا انا اريد كيكة مال سراير. انت عليك كيفك، لا تضربني، انا احب العصائر، عصائر يوزعون كاكاو يعطونا فلوس. انا ما اريد. لا، انت تريد. مش سراير. انت بالعصائر، اكل اكل. مش سراير. لا عاد اشرب مي، يلا خلينا نروح. يلا. وين؟ اشرب حتى اشتري لك. شنو؟ اشتري لك من هناك كاكاو، شو تريد اشتري لك؟ عصير، حليب، يلا. حليب. اي. حليب شنو؟ يلا، اي، بس هذا المي مال العصائر. شنو هو؟ هذا المي مال العصائر. انا ما اريد مي مال العصائر. لا، شو تريد؟ اريد مي مال السراير. مقطوع المي مال السراير، بس العصائر. ما احنا عندنا سراير، مي مال السراير. انتم عندكم ما ينقطع المي مال السراير؟ تبي العصائر مو بالسراير. بالسراير. انت شوف شعرك، هذا مال العصائر. مو صحيح؟ بالسراير. لا، بالعصائر. العصائر اللي يلبسون العصائر. اي، العصائر ايش بيهم؟ راسخين. وبعد؟ مقدرين. وبعد؟ ما يغسلون. ما يغسلون؟ إيه. قابل هم داعش؟ داعش يغسلون. إيه. داعش يغسلون والعصائر ما يغسلون؟ إيه، العصائر ما يغسلون. أو أنت ما تغسل، شوف، إذا أنت بالعصائر، أنا بالسرايا نظيف. بالسرايا. يا هو. أنا. لا حبيبي. السرايا يشوفهم واحد. أنت بالعصائد. هذا مي مال عصائر، هذا ربع عندك مال عصائر، وهذا الكاكاو مال عصائر، كله مال عصائر عندك. هاك. ايش بيه؟ وهاك. ايه؟ وهاك. شنو هاك وهاك وهاك؟ ذني مالاتك عمي، لا تورطني. هذا الربع مال عصائر، وهذا الكاكاو مال عصائر، وهذا المي مال عصائر، بالعافية. أنت بالعصائر كيفهم؟ يلا اشرب وين؟ لا. شنو هو؟